بونجور. في هاد لا فيديو هادي غادي نكملو لو كوريجي ديال لو اف ام اللي بديناه من قبل. الوغ كنا خدمنا لي دو طرافاي افير الاولى، درنا لو بيلون دوفرتور ودرنا لي زيكريتور ديال لو جورنال، بقى لينا لا بريزونطاسيون ديال لو كونت بانك او كاس، وبقى لينا لو بيلون فينال اولا لو بيلون دو كلوتور. الوغ غادي نبداو بلو كونت بانكير. بالنسبه لو كونت بانك كيفاش غادي نخدموه؟ هنا ما حددولناش لا بريزونطاسيون ديال لو كونت بانكير، واش غادي نحطوه بلي كولون ماريي ولا كولون سيباري ولا كونت شيماتيك، ما حددولناش ان كون. الوغ نتوما عندكم لو شوا هنايا تبريزونطي كما بغيتو. انا هنايا في لو كوريجي درت لو كونت ا كولون سيباري يعني الديبي بوحدو والكريدي بوحدو. بالنسبه لكم نتوما تقدروا ديروا ا كولون ماريي، ان تجمعوا الديبي مع الكريدي في اون سول كولون. الوغ كيفاش غادي نعمروا هاد لو كونت هذا كونت بانك؟ غادي نرجعوا لو جورنال بلا ما نرجعوا لي زوبيراسيون نبدا نعاودوا نخدموهم من الاول، انما غادي نرجعوا للجورنال وغادي نبداو نقلبوا على في هاد لي زيكريتور هادو على لو كونت بانك فوقاش استعملناه. الوغ الجورنال ديالنا بدا هنايا من لو 1 12. نشوفوا في هاد ليكريتور هادي واش عندنا لو كونت بانك. فوالا عندنا هنايا لو كونت بانك. لو كونت بانك هنايا ديبيتيناه يعني في الديبي بلو مونطون ديال 286000. شنو غندير انا؟ غادي نمشي لو كونت بانك ديالي في لا بارتي ديال الديبي، غادي نحط لا دات، نحط لي بولي يعني هذيك لوبيراسيون ديالاش فيرسمون دي كابيتال. هنايا في لي دو اسوسيي حطوا لو كابيتال ديالهم وحطوا ان مونطون في لا بنك اللي هو 286000. الوغ هاد لوبيراسيون غادي نسميها فيرسمون دو كابيتال. لو مونطون غادي نحطو هنايا في الديبي بويسكو هنايا في جورنال بنك دارت في الديبي، يعني هاد لو مونطون غادي نحطو في الديبي 286000. انا جو مانتيريس غير لهاد لو مونطون هذا ديال لا بنك، ما كيهمونيش لي مونطون الاخرين. انا كنخدم دابا لو كونت بنك، غناخد غير هاد لي مونطون ديال لا بنك، لي زوطخ ما كيهمونيش. ندوزو لوبيراسيون اللي من بعد نشوفو واش عندنا هنايا كونت بنك. فوالا عندي هنايا بنك هاد المره في الكريدي بلو مونطون ديال 50000. غادي نجي للكونت بنك ديالي في الجهه ديال الكريدي، غادي نحط لا دات، غادي نحط لي بولي اللي هويا هاد لوبيراسيون ديالاش شرينا بها واحد اللوكال ولا واحد لا كونستركسيون ولا واحد لو باتيمون. الوغ غندير هنايا في لي بولي اكيزيسيون دان باتيمون ولا دون كونستركسيون ولا دان لوكال بحال لو مونطون اللي عندي هو 50000. ديما كناخد لو مونطون ديال لو كونت بنك، لي زوطخ مونطون ما كيهمونيش. نفوت لوبيراسيون الثالثه نشوف واش عندي فيها لو كونت بنك. فوالا عندي هنايا كونت بنك لو مونطون ديالو 13000. دار هنايا في الديبي، يعني غنمشي انا في لو كونط غنمشي جهه الديبي، غادي نحط كوم دابيتود هنايا جهه الديبي، غنحط لا دات، غادي نحط لي بولي يعني هاد لوبيراسيون ديالاش. هاد لوبيراسيون راها فون دو مارشانديز، يعني في لي بولي غادي نحط فون دو مارشانديز. لو مونطون هنايا غادي نحط 13000. ردوا البال ما كنحطوش لو مونطون ديال فون دو مارشانديز ولا لو مونطون ديال لاكيزيسيون، ديما كنحط لو مونطون ديال لا بنك، حيت انا كنصاوب دابا لو كونت بنك، لي زوطخ مونطون ما كيهمونيش. غادي نكملو. دونك عندي هنايا لي فري دو بوبليسيتي، كذلك هنايا لا بنك. دونك لا بنك هنايا في الكريدي غنمشي لا بارتي ديال الكريدي، غادي نحط غادي نحط لا دات، وغادي نحط لي بولي اللي هي ريغلومون ديال لي فري دو بوبليسيتي، وغادي نحط لو مونطون ديال لا بنك اللي هو 2000 درهم. هادشي اللي غادي ندير هنايا. الوغ لا دات، لي بولي ريغلومون دي فري دو بوبليسيتي يعني شنو درنا بهذوك الفلوس، وهنايا كنحط لو مونطون ديال لا بنك اللي هو 2000. نكمل الجورنال ديالي. في هاد لوبيراسيون كذلك عندي هنايا لا بنك في الديبي، يعني غنمشي انا في لو كونت بنك في الجهه ديال الديبي، غادي نحط لا دات بطبيعه الحال، غنحط لي بولي اللي هي غوسوا ديال سوبونسيون دانفستيسمون لومبران، وغادي نحط لو مونطون كذلك كنحط لو مونطون ديال لا بنك. هادشي اللي غادي ندير هنايا.
غادي نحط لا دات لي بولي ريسو دون سوبونسيون او ان امبران. نقدروا نديروهم هنايا مجموعين، نقدروا نفرقوهم. نقدروا مثلا نديروا سوبونسيون بوحدها ونحطوا هنا 700,000 ونديروا لومبران بوحدها ونحطوا 300,000. كما نقدروا نجمعوهم ونديروا التوتال اللي هو مليون. كنفضل اننا نجمعهم باسكو هنايا في لوبيراسيون عندنا مجموعين، دونك نخليهم انا مجموعين باش ما نغلطش في الارقام، ونحط لو مونطون ديال لا بنك. هو هذا اللي غادي نحط هنايا بطبيعه الحال الجهه ديال الديبي، لان في هاد ليكريتور عندي لا بنك في الديبي. نجي ليكريتور اللي من بعد، عندي هنا اون اكيزيسيون ديال ماتيريال اي اوتياج. لا بنك هنايا في الكريدي، لو مونطون مليون درهم. الوغ غادي نجي لهاد لو كونط بنك، الجهه ديال لو كريدي غادي نحط لا دات بطبيعه الحال، لي بولي اكيزيسيون دا ماتيريال، لو مونطون بطبيعه الحال كنحط لو مونطون ديال لا بنك اللي هو مليون درهم. ندوز لوبيراسيون اللي من بعد نشوف واش عندي هنايا كونط بنك. فوالا عندي هنايا كونط بنك. بنك هنايا عندي في لو كريدي، يعني غادي نحطها في لا بارتي كريدي في لو كونط بنك. لو مونطون اللي غناخذ هو 70,000. دائما كنركز انني كناخذ غير لو مونطون ديال لا بنك. الوغ 70,000 الجهه ديال الكريدي، غادي نحط لا دات. لي بولي هنايا عندي درت انا اكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون، لان هنايا درنا لاكيزيسيون ديال لوكال ديال موبيلي دو بيرو ديال ماتيريال بزاف لي زيموبيليزاسيون. نقدروا نديطايوهم، نقدروا نكتبوا غير اكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون صافي. لو مونطون بطبيعه الحال كناخذو غير ديال لا بنك. فوالا هو اللي خدينا هنايا 70,000. ندوزو لوبيراسيون اللي من بعد نشوف واش عندي هنايا كونط بنك. فوالا عندي هنايا كونط بنك. الوغ في الجهه ديال لو كريدي، بويسكو هنايا عندي ليكريتور فيها كونط في الكريدي، غادي ناخذ غير لو مونطون 26,300. فوالا هنايا في الجهه ديال لو كريدي ندير لا دات بحال ديما. هنايا في لي بولين درت انا ريغلومون دي شارج، لان عندي هنايا بزاف ديال لي شارج، لي فري دو كونستيتيوشن، لي ديبو، البوبليسيتي، فري التليفون. نقدروا نديطايوهم، غياخذوا لنا الوقت، يسوفي نديرو ريغلومون دي شارج. فوالا. ولو مونطون هنايا دائما كنركز كناخذو غير لو مونطون ديال لا بنك، ما كيهمونيش لي شارج ولا شنو خلصنا بهم، كناخذو غير لو مونطون ديال لا بنك بويسكو انا هنايا كنخدم غير لو كونط بنك. ندوزو لوبيراسيون ديال 25 في لو موا ديسمبر. عندي هنايا غير لا كاس، دونك هنايا ما ناخذ حتى حاجه، ما عنديش بنك. نشوفوا لوبيراسيون اللي من بعد. عندي هنايا فونت دو برودوي فيني، عندي هنايا لا بنك، دونك غادي نخدم بهاد لوبيراسيون حتى هي. لا بنك هنايا راها في الديبي، لو مونطون ديالها هو 40,000. الوغ غادي نجي انا لو كونط بنك ديالي هنايا في الديبي، نحط لا دات بطبيعه الحال. هنايا اللي بولي هاد لوبيراسيون ديالاش ديال فونت دو برودوي فيني، دونك غادي ندير في لي بولي فونت دو برودوي فيني. هنايا في لو مونطون كنحط غير لو مونطون ديال لا بنك، ما كنحطش لو مونطون ديال فونت دو برودوي فيني ولا ديال شي حاجه اخرى، كنحط غير لا بنك. كنركز بزاف على هاد القضيه، كنحط غير لو مونطون ديال لا بنك. دونك فوالا 40,000. ندوزو لوبيراسيون اللي من بعد. عندي هنايا هاد ديغريفمون دامبو. الوغ عندي هنايا لا بنك، دونك هاد لوبيراسيون هادي حتى هي غادي نخدم بها. لا بنك هنايا دات في الديبي، دونك انا غنحطها في لو كونط بنك في لا بارتي ديال الديبي. لو مونطون هو 14,800. فوالا غنجي لهنايا غنحط لا دات بطبيعه الحال. لي بولي ديغريفمون دامبو. هنايا في لو ديبي عندنا لا بنك ديبيتات ب 14,800، غادي نحط هنا لو مونطون ديال 14,800. ندوزو لوبيراسيون اللي من بعد 28 في ديسمبر. واش عندي هنا لا بنك؟ عندي لا بنك هنايا، عندي لا بنك في لو كريدي، تكريديتات بلو مونطون ديال 15,000. شنو درنا بهذا الشيء؟ اولا في لي بولي شنو غادي ندير هنايا؟ ريغلومون ديال لي دون، ولا نقدروا نقولوا غير دون، لان هاد لي دون هادو هما هبات، يعني ما مطلوبينش من لونتربريز انها تخلصهم، مي كتعتبر اون شارج. الوغ كنحطوا لا دات، لي بولي نديرو اوكتروا دي دون.
وفي لو مونطون كنديرو 15000 اللي هو لو مونطون اللي تكريديتات به لا بنك. حنا دائما كيهمنا لو مونطون ديال لا بنك. لوبيراسيون الاخيره عندي اشا ديال فورنيتور كونتر بارتي ديال لا بنك. الوغ لا بنك هنايا عندي في الجهه ديال الكريدي بلو مونطون ديال 17000. غادي نمشي لو كونت بنك في الجهه ديال الكريدي، غادي نحط لا دات كوم دابيتود، غادي نحط لي بلي اشا د فورنيتور نون ستوكابل، يعني شنو درنا بهذا لو مونطون هذا، وغادي نحط في لو كريدي لو مونطون اللي تكريديتات به لا بنك في هاد لوبيراسيون اللي هو 17000. الوغ انا ساليت لي زوبيراسيون. شنو غندير دابا؟ غادي خصني نشوف لو سولد هاد لو كونت بنك شنو هو لو سولد ديالو. شنو كندير؟ كنحسب لو توتال ديال لي مونطون ديال الديبي. غادي نديرو 286000 زائد 13000 زائد مليون زائد 40000 زائد 14800 غادي تعطيني 1353800. غادي نجي هنايا جهه الكريدي كذلك غادي نحاول نحسب لو توتال. غادي ندير 50000 زائد 2000 زائد مليون زائد 70000 زائد 26300 زائد 15000 زائد 17000 غادي تعطيني واحد لو مونطون اللي هو 1,180,300. هاد لو مونطون هذا غادي نقصوه من لو مونطون ديال الديبي باش نقدر نلقى لو سولد. دونك غادي نديرو 1,353,200 ناقص 1,180,300 غادي نلقى هنايا ان سولد ديبيتور اللي هو 173,500. بالنسبه لهنا لو مونطون اللي كنحطو راه كنحطو هاد لو توتال هذا، انا خليت هذا هنايا باش نعقلو على لو مونطون توتال ديال هاد لي زوبيراسيون اللي ديجا عندي الفوق. من بعد ملي كتزاد عليهم هاد لو سولد هذا سولد ديبيتور كنقيدوه في لا بارتي كريدي. لو كان لقينا لو سولد كريديتور كنا غادي نقيدوه هنا في لا بارتي ديال الديبي. علاش؟ باش نديرو ليكيليبر. دونك هنايا من بعد ما حسبنا لو سولد وضفناه لا بارتي كريدي، هاد لي دو بارتي هادو الديبي والكريدي غادي يوليو ايغو. دونك هنايا غادي نحط لو ميم مونطون ديال الديبي اللي هو 1,353,800 بويسكو زدنا عليه هاد لو سولد هذا. هاد لو سولد هذا كنسطروا عليه ولا كنكتبوه بواحد لا كولور ديفيرونت لاننا غادي نحتاجوه من بعد في لو بيلون. هادي غير نصف لا كيسيون. هنايا راه قالوا لنا بريزونتي، قالوا لنا بريزونتي لو كونت بانك اي كاس. الوغ دابا حنا يلا خدمنا لو كونت بانك، ندوزو لو كونت كاس بنفس الطريقه غادي نحطو حتى هو. انا اختاريت نديرو بلي كولون سيباري الديبي بوحدو والكريدي بوحدو. كيفاش كنخدموه؟ ابارتير من لو جورنال كنمشيو لي زوبيراسيون اللي هما اونجستري في لو جورنال وكنقلبوا على لو كونت كاس فوقاش بان. الوغ في لوبيراسيون الاولى ديال لوفيرتور عندنا هنايا لو كونت كاس في الديبي لو مونطون ديالو 50,000. الوغ غادي نمشي انا لو كونت اللي عندي هنايا كونت كاس في لو ديبي غادي نحط لا دات لي بلي ولو مونطون اللي ديبيتات به لا كاس. جو مانتيريس توجور لو كونت اللي انا خدامه به، غادي ناخذ لو مونطون ديال لا كاس، ما كيهمونيش لو زوطر مونطون. هنايا في لي بلي درت فيرسمون دو كابيتال لان لوبيراسيون الاولى كانت ان لي اسوسيي يحطوا لو كابيتال ديالهم. الوغ في لي بلي درت لو فيرسمون دو كابيتال. ندوزو لوبيراسيون الثانيه ما عنديش لا كاس. لوبيراسيون الثالثه عندي هنايا لا كاس توجور في الديبي لو مونطون 5000 درهم. لوبيراسيون هنايا فون دو مارشانديز. الوغ غادي نمشي انا في لو ديبي غادي نحط لا دات اللي عندي في لوبيراسيون لي بولي فون دو مارشانديز لو مونطون هنايا ديال لا كاس كنحطو غير لو مونطون د لا كاس باسكو انا دابا كنخدم لو كونت كاس كناخد غير لو مونطون ديال لا كاس 5000 درهم. الوغ ندوزو لوبيراسيون اللي من بعد ما عنديش كاس عندي هنايا غير لا بنك. ندوزو لوبيراسيون من بعد ما كايناش كاس. الوغ لا كاس هنا عندي في هاد لوبيراسيون ديال لو 15 ديسمبر عندي هنايا لا كاس هاد المره في لو كريدي بلو مونطون ديال 35,000. الوغ غادي نمشي انا لو كونت كاس في لو كريدي لا بارتي كريدي غادي نحط
لا دات اللي هي لو 15 ديسمبر. غادي نحط لي بيل اللي هي اكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون هنا بويسكو لوبيراسيون سانتيريس بزاف ديال لي زيموبيليزاسيون. نقدروا نديروهم اون ديتاي، نقدروا نكتبوا غير اكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون وكنحط لو مونطون ديال لا كاس. ما كنحطش لو مونطون دي زيموبيليزاسيون، انما كنحط لو مونطون ديال لا كاس. توجور انا كنخدم لو كونط كاس كنحط غير لو مونطون ديال لا كاس. هنايا عندي لو مونطون ديال لا كاس اللي هو 35000. ندوزو لوبيراسيون اللي من بعد. هنايا ما عنديش كاس. لوبيراسيون ديال لو 25 ديسمبر عندي هنايا لا كاس. شنو درت بهاد لا كاس؟ خلصت بها واحد لونسومبل ديال لي شارج اللي هما اشات فورنيتور، لي دروا دونجسترمون و لونتروتيان ريباراسيون. الوغ لا كاس هنايا عندي في لو كريدي لو مونطون اللي غناخذ توجور هو لو مونطون ديال لا كاس. غادي ناخذ 15950 في لا بارتي بيان سور كريدي بويسكو هنا كاس عندي هنايا في الكريدي. الوغ في لا بارتي ديال الكريدي غادي نحط لا دات لي بلي، يا اما غادي نحط لي شارج كاملين يا اما غندير ريغلومون دي شارج. وهنايا في لو مونطون غادي نحط لو مونطون ديال لا كاس، ماشي ديال لي شارج ولا شي حاجه، كنحط لو مونطون ديال لا كاس. دونك غادي نكمل. هنايا عندي كذلك في لوبيراسيون هذه ديال لو 26 ديسمبر عندي هنايا لا كاس. هاد المره لا كاس كاينه في لو ديبي لو مونطون 20000. l'opération concerne vente de produits finis. alors غادي نجي انا جيت الديبي غادي نحط لا دات لي بلي غنحط vente de produits finis وفي لو ديبي غادي نحط لو مونطون غير ديال لا كاس ماشي ديال vente de produits finis. كنحط لو مونطون د لا كاس اللي هو 20000 هو هذا اللي عندي هنايا 20000. الوغ هنايا لا كاس ما بقاتش جات عندي من بعد في الجورنال. لي زوبيراسيون ديال لا كاس تسالاو. شنو غندير دابا؟ نحسب لي طوطو باش نحسب لو سول. الوغ توتال ديال لو ديبي هو 75000. توتال ديال هاد لي زوبيراسيون ديال الكريدي 35000 زائد 15950 هو 50950. كنحط هنايا هاد لو توتال هذا غير مؤقتا باش نحسب لو سول. 75000 ناقص 50950 كتعطيني 24050. هذا هو لو سول، لو سول ديبيتور. سمينا لو سول ديبيتور لان لو مونطون ديال لي ديبي كبر من الكريدي، و توجور لا كاس كتكون عندنا بلو سول ديبيتور، ما كتقدرش تكون عندنا بلو سول كريديتور. الوغ هنايا بويسكو انا عندي لو سول، قلنا دائما الا كان لو سول ديبيتور كنحطوه كنكتبوه في الجهه ديال الكريدي، ولا كان لو سول كريديتور كنكتبوه في الجهه ديال الديبي. الوغ دابا عندنا لو سول ديبيتور كتبناه في الجهه ديال الكريدي باش يحقق لنا هنايا ليكيليبر ما بين لي طوطو. دابا ملي حسبنا لو سول نقدروا نحطو هنا لو توتال اننا نحسبوا هاد لي 3 طوطو هادو. نديرو 35000 زائد 15950 زائد 24050 غتعطينا لو ميم توتال ديال لي ديبي اللي هو 75000. دونك بحال هكا كنبريزونطي انا لو كونط ديالي، ما كنحطش هنا غير لو توتال ديال هادو، كنحطو غير مؤقتا بين ما نحسب لو سول. الوغ دابا غادي نقدر نقول بلي ساليت لا كيستيون هادي ولا لو طرافاي افير نيميرو 3. درت لا بريزونطاسيون ديال لو كونط بانك و ديال لو كونط كاس. ندوزو لو ديرني طرافاي افير. عندي établir لو bilan au 31/12/2013 يعني هذا لو bilan دو كلوتور ديال لا فان ديكزيرسيس. ساشون كو عطاوني هنايا دي انفورماسيون كومبليمونتير. قالوا لي بلي ماتيير بروميير ستوك ديالها في هاد لا دات هادي 40000 و برودوي فيني 11000. بالنسبه للمارشانديز ما ذكروهاش هنا، يعني لو ستوك ديالها زيرو، ما غاديش تدخل في لو bilan. الوغ غادي نشوفو كيفاش غادي نخدمو هاد لو bilan هذا. غادي نخدموه ابارتير من لو جورنال كذلك ومن هاد لي كونط هادو اللي بريزونطينا كونط بونك و كونط كاس. الوغ البيلون ديالنا غادي نحطوه بحال هكا، لاكتيف لو مونطون لو باسيف لو مونطون. بالنسبه لي كونط هنايا اللي غنبقى نحط غادي نبدا من بروميير اكريتور ديال الجورنال، يا اما غادي نبدا من هاد لوبيراسيون هادي يا اما نقدر نبدا من هاد لو بيلون هذا، لان لا ميم شوز هاد لو بيلون هذا هو اللي رجعنا درنا اكريتور في الجورنال بحال. دونك في هاد ليكريتور شنو عندي لو تيران، عندي كونستركسيون، عندي ماتيريال اوتياج، عندي ماتيير بروميير وعندي كونط ديال بنك وكاس. بالنسبه للبنك وكاس غنخليوهم هما توالا، غادي نبداو دابا بلي كونط الاخرين لان هما تيتعاودوا بزاف في الجورنال، غنخليوهم هما الاخرين. دونك غنبداو بلو تيران. غناخذوا لو تيران ديالي، لو مونطون ديالو 250000. هاد لو تيران هذا
واش ولينا درناه في شي اكريتور في الجورنال من بعد. لا هنا ولا هنايا ولا هنا ولا هنا ما وليناش ذكرنا لو تيران. يعني لو تيران كيما شريناه بلو مونطون 250,000 كيما بقى، ما زدنا منه ما بعنا منه. دونك هاد 250,000 مباشره هي اللي غادي تدوز لو بيلون ديال لا كلوتور، بويسكو هاد لو تيران ما درنا عليه حتى شي اوبيراسيون. دونك تيران 250,000. فهاد لو بيلون هذا نقدروا يا اما نخدموه بهاد الطريقه هكا، نقدروا يا اما نخدموه بلي كونط شيماتيك، ولكن لي كونط شيماتيك غياخذوا لنا شويه ديال الوقت. نقدروا مثلا في لو اف ام الا كان عندكم الوقت تقدروا تخدموا في البرويون لي كونط شيماتيك، ولا تقدروا تشوفوها هكا غير بعينيكم بويسكو لي زوبيراسيون هنايا قلال ماشي مشكل. الوغ انا مازال كنخدم بالجورنال. عندي كونستركسيون هادي بديت بلو مونطون 30,000. واش وليت درت عليها شي اوبيراسيون اخر؟ وي لو كونستركسيون ولات تدارت عندي هنايا ديبيتات بلو مونطون ديال 100,000. نزيد مازال نشوف كونستركسيون كذلك هنايا ديبيتات بلو مونطون ديال 65,000. دونك عندي 300,000 100,000 65,000 ما ولاتش من بعد بانت في لو جورنال. دونك il suffit نجمع لي 3 مونطون ديال 300,000 100,000 65,000 غادي تعطيني لو توتال ديال 465,000. نكمل في لو جورنال ديالي. ماتيريال اوتياج بنت عندي هنايا في هاد ليكريتور الاولى ب 113,000. نشوفوا واش بنت من بعد في لو جورنال. دونك نعقلوا على لو مونطون 113,000. هنايا ما بانتش، فوالا هنايا بانت بلو مونطون ديال مليون. من بعد هنا ما بانتش، وهنايا ما بانتش، وهنا كذلك ما بانتش. دونك عندي جوج ديال لي مونطون 113,000 ومليون. دونك غناخد انا 113,000 نزيد على مليون غتعطيني مليون و 113,000. دونك دابا خدمنا تيران كونستركسيون ماتيريال اوتياج. نكمل. عندي غادي ماتيير بروميير بالنسبه لي ستوك، سوا د ماتيير بروميير ديال ولا ديال برودوي فيني ما غاديش نحسبهم ابارتير من لو جورنال، انما راه عندي لي زانفورماسيون كومبليمونتير محسوبين واجدين. الوغ غادي نشوف شي كونط اخر ديال الكلاس 2 مادام انا خدامه هنايا في لي زاكتيف لي زيموبيليزاسيون. الوغ عندي هنايا موبيلي دو بيرو بانت عندي هنايا موبيلي دو بيرو بلو مونطون ديال 45,000. واش بانت من بعد؟ لا ما بانتش هنا وما بانتش هنا. دونك عندي مونطون واحد ديال موبيلي دو بيرو 45,000 هو اللي غادي نمشي نحطو في لو بيلون ديالي. الوغ موبيلي دو بيرو غادي نحط قبالتها 45,000. غادي نكمل. عندي هنايا ماتيريال دو ترونسبور بانت عندي هنايا ماتيريال دو ترونسبور لو مونطون 30,000. نشوف واش بانت من بعد. الوغ ما بانتش هنا وما بانتش هنا. الوغ ماتيريال دو ترونسبور عندي مونطون واحد اللي هو يا 30,000. ماتيريال دو ترونسبور غنحط قبالتها 30,000. غنكمل في الجورنال ديالي نشوف واش بان لي شي كونط اخر ديال اكتيف ايموبيليزي. عندي هنايا ديبو اي كوسيومون فيرسي. هذا لو مونطون هذا لو كونط ديال اكتيف ايموبيليزي ديال لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. لو مونطون ديالو 2300 بان عندي هنايا غير مره واحده. الوغ غادي نمشي انا لو بيلون غادي نحط ديبو اي كوسيومون فيرسي 2300. غادي نشوف مازال في الجورنال ديالي واش عندي شي كونط واحد اخر ديال لاكتيف ايموبيليزي. الوغ عندي لي فري دو بوبليسيتي كذلك راه كونط ديال اكتيف ايموبيليزي. غادي ناخد انا فري دو بوبليسيتي لو مونطون ديالهم 2000 درهم وغادي نمشي لو بيلون ديالي غادي نحط لي فري دو بوبليسيتي 2000 درهم. غنشوف مازال في الجورنال ديالي واش عندي شي كونط ديال immobilisation. عندي لي فري دو كونستيتيسيون 3500 بانت عندي غير مره واحده في
في الجورنال. دونك غناخد لو مونطون ديال 3500 وغادي نحطو في لي فري دو كونستيتيسيون. هنايا غنكون ساليت لاكتيف ايموبيليزي ديالي. ندوزو لاكتيف سيركولون. بالنسبه لي ستوك سوا د ماتيير بروميير برودوي فيني غناخد لو مونطون اللي عطاوني في هاد لي زانفورماسيون كومبليمونتير، ما غنحسب حتى شي حاجه. لو مونطون واجدين قالوا لي في لا فان ديال لا بيريود راه لو ستوك كان 40000 بالنسبه للماتيير بروميير و11000 بالنسبه للبرودوي فيني. دونك غناخد انا ماتيير بروميير غنحط 40000 و برودوي فيني غنحط 11000. عندي واحد لو كونط واحد اخر ديال لاكتيف سيركولون هنا اللي هو لو كونط كليون. دونك غنمشي للجورنال وغنحاول نحسب لو سولد ديال لو كونط كليون. دونك كليون غنشوف بان عندي هنايا بلو مونطون ديال 22000 وبان عندي هنايا بلو مونطون ديال 40000. دونك جوج لي مونطون اللي عندي هنايا 22000 و 40000. دونك غادي نجمع لو توتال 22000 زائد 40000 هو 62000. بالنسبه لي كونط هنايا بنك وكاس ديجا محسوبين عندي. لي سولد اللي غنحط في البيلون هما هادو. الوغ لو سولد ديال لو كونط بنك 173500 غادي نهزها وغادي نحطها هنايا 173500. بالنسبه لاكاس انا ديجا عندي حاسبه لو سولد هو 24050. غادي نجي قدام كاس وغنحط 24050. دابا خدمنا لاكتيف كله. ندوزو للباسيف. غادي نشوف واش عندي هنايا لي كونط ديال فينونسمون بيرمانون. لو كونط اللي عندي هنايا ديال فينونسمون بيرمانون هو لو كابيتال اللي بان عندي في الاول في لوفيرتور. لو مونطون ديالو 1,050,000 ما ولاش بان عندي من بعد في لي زيكريتور. دونك غناخد انا لو كونط كابيتال لو مونطون 1,050,000. شنو غادي نشوف اخر؟ واش عندي شي كونط واحد اخر كي ابارتيان للباسيف. الوغ خدينا لو كابيتال. عندي هنايا فورنيسور دي زيموبيليزاسيون لو مونطون 50,000 وهاد لو كونط ما ولاش بان عندي من بعد. دونك مونطون واحد اللي كاين بالنسبه للفورنيسور دي زيموبيليزاسيون هو هذا 50,000. دونك غادي نمشي انا الفورنيسور دي زيموبيليزاسيون وغادي نحط فورنيسور دي زيموبيليزاسيون غنحط 50,000. غنكمل لوبيراسيون ديالي. عندي هنايا لو كونط سوبفونسيون دانفستيسمون و لومبران. بالنسبه للسوبفونسيون دانفستيسمون عندي 700,000 وبالنسبه للومبران اوبري لي زيتابليسمون دي كريدي عندي 300,000. ما ولاوش بانوا عندي من بعد في لي زيكريتور، يعني كاين غير هاد جوج لي مونطون غنحطهم هنايا. سوبفونسيون دانفستيسمون 700,000 لومبران 300,000 وفورنيسور ديجا حطيتو. غادي نشوف دابا لا كلاس 4 واش عندي شي كونط في لا كلاس 4. دونك ما عنديش هنا فورنيسور ديال كلاس 4. عندي ديت سور اكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون بلو مونطون ديال 35,000. دونك فوالا ان سول كونط اللي كاين في الكلاس 4 هو ديت سور اكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون بلو مونطون ديال 35,000. الوغ دابا غنحسب لو توتال ديال لاكتيف. الوغ غناخدو كالكول غنحسبو 3500 زائد 2000. هاد لو توتال كامل غادي يعطيني 2,221,350. غادي نجي انا نحسب هاد لو توتال هذا غادي نلقاه ناقص على هاد لو توتال. لا ديفيرونس هنايا بويسكو لاكتيف دائما ايغالو باسيف، لا ديفيرونس هنايا كتمثل ليا الريزولطا. بويسكو هنا لونتربريز راه دارت دي زاشا دارت دي فونت، يعني راها دارت لاكتيفيتي ديالها، خصها تحقق واحد الريزولطا في لا فان ديال ليكزارسيس. الريزولطا هنايا هي لا ديفيرونس. دونك لا ديفيرونس شنو هي؟ توتال ديال لاكتيف 2,221,350. غنقص منها لو كابيتال، نقص منها لا سوبفونسيون، نقص منها لومبران، نقص منها الفورنيسور دي زيموبيليزاسيون ونقص منها لا ديت. هذيك الريزولطا اللي غادي تبقى ليا هي 86,350. باش منين نحطها انا هنايا لو توتال هنايا يولي كيساوي ليا لو ميم توتال كو لاكتيف اللي هو 2,221,350. هذه هي الريزولطا. نقدروا نحسبوها بطريقه واحده اخرى هي اننا نبريزونطيو سي بي سي، ولكن هما ما طالبينش منا.
دونك هنايا الطريقه اللي غادي نحسبوا بها هي لو بيلون. الريزلت هنا هي لا ديفيرونس ما بين لاكتيف و لو باسيف. دونك هكا غادي نكونوا سالينا لو اف ام ديالنا. جيسبر تكونوا فهمتوا مزيان. اي ا تري بيانتو.